سلام حبابي خاوتي، ان شاء الله قاع تكونوا بخير وعلى خير. الفيديو تاع اليوم 5 حبات مرقاز وكلنا 4 عباد. تبعوا معايا واش نقول لكم. جا بنين بزاف، والله جا بنين بزاف. سيوها وما راكمش رايحين تندموا. نقطعوا المرقاز هكذايا صغيور على هذا الشكل. هاوليك حبة فلفل خضراء ولا حمراء ما يهمش، نقطعوها هكذايا صغيرة هايليك على هذا الشكل. حبة بصل كيف كيف، كيفاش نقطعوها صغيرة. زوج حبات توم سلق نقطعوهم صغار كيف كيف على هذا الشكل. نضيفوا لهم مرق الخضر، ريزوتو، ملح، فلفل كحل، فلفل عكري، وطوماطيش تاع الباطا نرحيوها. مقلة نخليوها تسخن مليح، نديروا لها الزيت ونحطوا المرقاز ونقليوه مليح. بعد ما تقلى المرقاز مليح نحط البصل ونزيد نطيبوه حوالي 2 ل 3 دقائق، نقليه مليح. توم ونزيدو نقليوه شوية. نحطو الفلفل ونطيبوه حوالي 5 دقائق. ملح، فلفل كحل، فلفل عكري ونطيبوه مليح. طوماطيش ونطيبوهم 5 دقائق، نخليهم يتقلاو. نحطو الريزوتو نقليوه 3 دقائق. من بعد نبداو نشربو بالعقل، قد ما يشرب لنا نقعدو نزيدولو في مرق ال vegetables هكذايا، ونقعد نخلط فيه ونطيب فيه بالعقل هكذا. كي طاب لي نص نحط السلق ونقعد نزيد نشربو حتى يطيب لي الريزوتو. وهاوليك الريزوتو بعد ما طاب نحطولو الزبدة، نزيدو ندوبو هذيك الزبدة. وهاوليك الريزوتو تاعي سربيتو في الطاجين، خرج top هايل. خاوتي زدتلو شوية بارمازان الا كان عندكم. واش نقول لكم، واو خرج روعه. ربي يحفظكم وربي يطول في عمركم.